السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي فسر حلمك مع علا. يا رب تكونوا كويسين وبخير دائما يا رب العالمين. أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية ذبح الحيوان في المنام. بالنسبة للبنت العزباء، فإذا رأت إن هناك حيوان بيتم ذبحه في المنام، وبخاصة العجل في المنام، هي الرؤية بتدل على أنها سوف تتزوج من شخص صالح، سوف يسعدها كثيرا في حياتها. وإذا رأت هذه الرؤية بتشير إلى ارتباطها بشخص صاحب خلق طيب، سوف يحافظ عليها. وإذا رأت أن هناك حيوان يذبح في المنام أمام عينيها، فهي الرؤية بتدل على فسخ خطوبتها من الشخص الذي تحبه. إذا رأته هذا الحيوان بيتم ذبحه أمام عينيها. وإذا رأت البنت العزباء أنها تقوم بذبح حيوان، فهي رؤية بتشير إلى أنها سوف تخسر الكثير من الأموال في الفترة القادمة. بشكل عام الحيوان في المنام، الرؤية بتدل على الخير القادم والرزق الذي سوف تناله في الفترة القادمة. ذبح الحيوان في منام السيدة المتزوجة، الحيوان المذبوح في منامها بتشير الرؤية إلى السعادة والاطمئنان الذي سوف تنعم به هذه السيدة في بيتها. وإذا رأت حيوان مذبوح في منامها، يعني الرؤية بتدل على الحمل، اللي هي إذا كانت منتظرة حمل في الواقع فهي بشرى لها بالحمل بإذن الله. الرؤية أيضا مبشرة للسيدة المتزوجة، الحيوان المذبوح في منامها يعني قدوم سنة سعيدة عليها، وسترزق في هذه السنة كثيرا جدا. من الممكن أيضا الرؤية بتدل إذا كانت لديها أولاد السيدة المتزوجة هذه بهم مرض ما، فهي الرؤية بتشير إلى شفائهم بإذن الله ويتمتعون بصحة جيدة. إذا رأت السيدة المتزوجة أنها تقوم بذبح الحيوان بنفسها في المنام، يعني الرؤية يعني بتشير إلى حدوث خلاف بينها وبين زوجها. بالنسبة للمرأة الحامل، إذا رأت هناك حيوان مذبوح وليكن العجل في المنام، هي الرؤية بتشير إلى أن ولادة هذه المرأة ستكون سهلة وميسرة بإذن الله. رؤية المرأة الحامل بالحيوان المذبوح بتشير إلى الرؤية لأنها سوف تنجب مولودة أنثى بإذن الله. إذا رأت الحيوان المذبوح المرأة الحامل، فتشير الرؤية إلى أن زوج هذه السيدة يدللها خصوصا في أيام الحمل ويقوم بمساعدتها. ورؤية الحيوان بشكل عام في منام المرأة الحامل هو الرؤية بتدل على الخير الذي سوف تنعم به هذه المرأة بعد ولادتها، وبيكون لديها الكثير أيضا من الأموال من خلالها ستحل جميع مشاكل أسرتها بإذن الله. بالنسبة للمرأة المطلقة، إذا رأت في منامها الحيوان المذبوح، يعني تشير الرؤية إلى عودتها إلى زوجها السابق من جديد، يعني عودة الحياة من جديد بينهما. وإذا رأت المرأة المطلقة رؤية الحيوان المذبوح أو المرأة الأرملة، يعني أن هناك الكثير من الخير القادم إليها بإذن الله. بالنسبة للرجل، الرؤية بتشير أن هذا الرجل سيصبح له شأن وجاه وسيكون من الأغنياء بإذن الله. والحيوان المذبوح في منام الرجل يعني أنه سوف يقوم بتسديد جميع ديونه بأمر الله تعالى، تبديل حاله إلى الأحسن وحصوله على الكثير من الأموال. رؤية الرجل بأنه يقوم بذبح الحيوان في المنام، ربما الرؤية بتدل على التخلص من جميع الهموم والحزن، خصوصا لو رأى الدم يسيل من الحيوان. وأيضا الرؤية مبشرة بالخير، إنه سوف يعيش هذا الرجل في حياة مستقرة. تشير الرؤية أيضا بالنسبة للشاب الأعزب إلى زواجه من فتاة شديدة الجمال. والرؤية مبشرة للرجل بشكل عام، بتدل على حصوله على الكثير من الأموال بدون تعب. بالنسبة للشاب الأعزب، رؤية الحيوان المذبوح في المنام بتدل على فسخ خطبته من الفتاة التي يحبها. الرؤية أيضا يعني بتدل على أن هذا الشاب يعتبر من الأشخاص الذين ناجحون في دراستهم ودائما بيحاولون تطوير أنفسهم. تدل الرؤية على خطبته من فتاة كان يحبها ويتمنى أن تكون له في يوم من الأيام، وهذا في حالة إذا رأى نفسه في المنام أنه يقوم بذبح الحيوان. إذا رأى نفسه
يقوم بذبح الحيوان. ذبح الحيوان في المنام، هناك من يرى أن هناك حيوان مذبوح وهو يأكل من لحمه وكان مذاق هذا اللحم جيد في المنام، بتشير الرؤيا على حصوله على سفرية بعيدة. وإذا رأى الشاب الأعزب بأنه بيقوم بذبح العجل، هي الرؤيا بتدل على زواجه من فتاة حسنة يعني جميلة جدا وذات أخلاق عالية. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد أفادكم. لو مش مشترك في القناة من فضلك اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.